الشيشه بتتكرس، اما النمل بيقرص. واللي يمشي ورا النسوان، اللي يمشي ورا النسوان، اللي يمشي ورا النسوان، اللي يمشي ورا النسوان. طب والنبي عشان نغيظها بس يا رجاله اعملوا زي بس وروها. اللي يمشي ورا النسوان الناس بتقول له يا حرة سقفنا بقى والله يطلع سقفنا الله سقفنا الله. طب اشرب الصعب يا عم يا عم استنى يا عم يا حسين. هترد عليا؟ شفت البرق بيحب النار. طب تعالوا بقى كده الموافق على الكلام بتاعي ده بقى يسمعني سقفه. طب شفت الوس بيحب يجز. طب شفت الخص بيحب الرقص. مصر. شفت الخص والله بيحب الرقص. طب شفت الديك طب شفت الديك انا مات الديك. شفت الديك اللي يحب النبي هيسأل اللي يحب النبي. طب اللي مع ربنا ايوه هي دي مش فعلا حرام عليك. ظروفك ايه؟ ما بتتمسكش يا
يعملوا كده اهو، واحنا الطعمين عشان طعمين يعملوا كده اهو. لم ما فيناش من غيره، اصل الغيره في الحب خطيره. يا مدام انت الغلطانه، هي طلقت دلوقتي يبقى ايه انسه؟ طلقت يبقى ايه؟ مدام يا مدام انت الغلطانه، دايما على طول غلطانه، بتبص لعيشة خالتك وكمان مش خالتك، بتبص لعيشة خالتك وكمان مش خالتك، وتقولي اشمعنى فلان عندك 30 فستان وبتشكي من الحرمان. ده مكتوب عندك 30 فستان وبتشكي من الحرمان، وتيجي تقولي كمان تيجي تفهم بقى أديكي تقولي كمان يا رب اللي يرفع ايده فوق يصير السؤال بتاع الستات المفروض سألناه قبل كده كتير.